السلام عليكم، مساء الخير عليكم، واش راكم الزينات تاوعي، واش راكم العذرات الفحلات الزينات، واش راكم على الصحة؟ يا درا توحشتوني ما توحشتونيش؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح، تكونوا en très bonne santé الوقت اللي تلحقكم la vidéo تاعي. حبيباتي ما تنساونيش بهذاك ال j'aime، j'aime جمولي حبيباتي، ديروا لي j'aime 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 j'aime، ربي يفرحكم ان شاء الله. واللي اول مرة تعرفت على قناتي نقول لك مرحبا بك حبيبتي في قناتي، نورتيني وشرفتيني وشرفتي القناة. ما تنسينيش برك بالاشتراك في قناتي وتفعيل زر الجرس هكا باش toujours يلحقك الجديد تاعي، يلحقك روتيناتي الشابين وتلحقك كل حاجة شابه وحلوه كيما انت يا الزينة يا العذراء يا الفحله. ونبداو الروتين ديالنا على بركة الله بعد الصلاة والسلام على رسول الله، و toujours في les préparatifs العيد الاضحى المبارك اللي ان شاء الله يدخل علينا بالصحة والستر والربح. يا حبيبات قلبي قولوا لي البنات، يا درا الا بديتو توجدوا ما وجدتوش، كش ما شريتو العيادة؟ ان شاء الله ربي كامل يقدركم وتشريو العيادة تقربا الى الله وتفرحوا وليداتكم en même temps ان شاء الله يا ربي. وان شاء الله ربي يرزق جميع واحد ما عندوش، وان شاء الله ربي كامل يقدركم وتضحي وان شاء الله يا ربي. البنات جيتكم اليوم بواحد الوصفة بزاف شابه، en même temps تقدروا ديروها للعيد ان شاء الله يا ربي اللي راهو على الابواب. كيما عم بالكم في عيد الاضحى كاين بزاف هكا ما يحبوش يديروا les gâteaux، تقدروا هكا ديروا كيكة كيما هادية هكا شابه وبحجم عائلي البنات، وتجي grave بنينه، تتقهواو بيها ولا يجيوكم ضياف هكا تحطوها، ولا سهلة مهله وفي وقفه توجد. en même temps كانت كاينه متتبعه وفيه لقناتي قالت لي ابتسام ديري لي وصفه تاع الكيك راهي تشهي، دوك نخلي لكم ال commentaire ديالها البنات. قالت لي ارجو وصفه الكيك سخفتني، خرج لك top، من فضلك تجاوبيني حبيبتي، مع العلم اني اشتركت ودرت لك ال j'aime. يا عمري merci beaucoup حبيبتي على هذاك ال j'aime j'aime، و merci beaucoup كي اشتركتي لي في قناتي. وانا تاني حبيبتي كامل نجاوب عليكم ومن عيوني الحاجة، شوفوا يا البنات اللي نكون قادرة عليها نشاركها معكم ونديرها لكم، يعني ما نبخلكمش كاملين. واي حاجة تحقيتوها خليو لي في التعليقات البنات، كيما قلت لكم ونعاود لكم نجاوب عليكم كامل حتى ويكونوا بزاف، نجاوب عليكم كامل البنات، وجميع حاجة حابينها ولا اي وصفه نشاركها معاكم. من قبل هذا حبيبه قلبي juste الكراسة. bon كيما عم بالكم البنات انا راني عند ميمتي العزيزة اللي ربي يحفظها لي ان شاء الله ويخليها تاج فوق راسي، ونقول لكم حبيبتي كامل دعوا لي لميمتي العزيزة ربي يشفيها ويعافيها ويخلي لها صحيحتها ان شاء الله يا ربي، ويطول في عمرها ويخليها كالنواره ان شاء الله يا ربي. حبيباتي كيما راكم تشوفوا نحيت لها كامل الكراسة تاع la table وراني رايحة ندوز كامل نغسلهم لها. يا البنات كيما نفنيش صحتي عند ميمتي عند من نفنيها؟ من غير ميمتي ودويرتي ما عندي حتى واحد، كيما موالفه نقول لكم c'est la fin du monde. انا من غير يما العزيزة وداري يا البنات la fin du monde. وانتم خليو لي في التعليقات وقولوا لي شكون اللي راحت لعند ميمتها، شكون اللي دارت لها تحضيرات العيد، شكون اللي حفزت ميمتها. البنات روحوا عند ماليكم، روحوا عند يماكم، تخلوهاش وحدها، ديروا لها هذيك الطاقة الايجابية، ديروا لها النشاط والحيوية، زهيوا لها الدار. البنات انا البارح رحت ليها تصدقوني بالله قالت لي on dirait عندك عام وانت عندي، tellement ملي رحت وانا نهضر وانا كيما تقولي ماما تجيبها ريزك ودريزك. ملي نروح وانايا نهضر انا وولادي وندير لهم، هما والفوا وحدهم وانا ندير لهم واحد الطاقة يا البنات في الدار، يكونوا كاع ما ياكلوش، ولا كي نروح انا يولوا كاع ياكلوا، تحل لهم l'appétit. تقول لي ماما موالفه طيب في هذيك الكوكوطه الصغيرة، كي نجي انا طيب في الكوكوطه الكبيرة كاع تقول لي يا ابتسام والله غير باباك ما موالف ياكل يتعاند يجي ياكل، خويا ماشي موالف ياكل يجي تحلو l'appétit. تقول لهم وعلاه كي نكونوا وحدنا ما تاكلوش هكا؟ يقولوا لهم mais parce que راهي جات ابتسام. تقول لي والله يا بنتي كي نكونوا وحدنا غير مقلة بطاطا ولا اي حاجة هكا غير شوية برك وحنا فريناها. تقول لي بصح كي تجي نتيا كامل يبانوا لهم المراقي ويبانوا لهم الشخاشخ وتبان لهم هادي وتبان لهم هادي، السكتو برك. وانا درت اجواء العيد لميمتي، بديت لها ب la cuisine هي الاولى البنات. شوفوا malgré لقيت دنيتها نقيقيه تشعل، يعني ما لقيت منين نبداها يا البنات، ولا غير دنيتها كامل تشعل. انا ماما متهليه في دارها يا البنات، ودارها تشعل الشعيل، ودارها بسم الله ما شاء الله نقية، كيما قال لك اقلب القدرة على فمها تخرج البنت لامها. mais هكذاك وحبيت ندير لها les préparatifs، قلت لها ماما حلاوة العيد، غسلت لها هادوما ونشرتهم، وان شاء الله في الفيديو ال deuxième نشارك معكم ال nettoyage اللي درتو حبيباتي، غير الزرازق والرغاوي، ندير لكم كامل الطاقة الايجابية، ندير لكم النشاط والحيوية الزينات تاوعي. ودوكا نبداو في وصفتنا تاع الكيكه البنات ديروها للعيد ان شاء الله. وتاني نداء على طلب المتتبعات تاعنا اللي شهاتها، نقول لك شهيدك في الجنة. هنايا درنا البنات البيض كيما شفتوا. وكيما شفتوا حبيباتي درنا 3 حبيبات تاع البيض مع قريصه تاع الملح ضرورية، ودرنا كاس ناقص un doigt تاع السكر. ومن بعد انايا ماما دير الكاس تاع الحليب، البنات ديروا مع السكر، كاين اللي يديروا الزيت هي اللي قبل الحليب، mais ماما تفضل انها دير الحليب مع السكر باش يذوب هذاك السكر، وتبقاو تخلطوا هكا très très bien بال batteur ديالكم حتى يشكل لكم الفقاعات. ومن بعد تبداو تزيدوا في الزيت تاعكم. الزيت تاني البنات ديروا كاس ناقص un doigt، الحليب كاس ناقص un doigt، الزيت كاس ناقص un doigt، والسكر كاس ناقص un doigt، وتبداو تزيدوا تدريجيا في هذاك الزيت تاعكم حتى يندمج لكم كامل هذاك الخليط تاعكم. ودوك نعطيكم واحد الحاجة سرية اللي وحده ما تمدها لكم في قناتها، يعني هذه الكيكه تاع المحلات البنات، وهذا يسر المهنة يعني ما يمدوش. mais انايا حبيباتي كيما على بالكم ما نبخلكمش ونمد لكم كامل الاسرار باش ينجحوا لكم الوصفات، ووصفاتي الحمد لله يا البنات كامل موالفين ينجحوا، وكاع يقولوا لي ابتسام الوصفة اللي نجربوها تنجح لنا ويعطيك الصحة. المهم دعيونا غير دعوه الخير يا حبيبات قلبي. الهدف تاعنا من القناة اننا نحفزوا الناس وندو دعاوي الخير، هذا ما كان يا زينات تاوعي. انايا بعد ما خلطت كل حاجة درت كاس تاع الفارينه، ودرت وحده خميره تاع الحلويات، ونغربلوهم مليح البنات باش تجينا الكيكه تاعنا تجي هشيشه وتجي خفيفة، ما تجيش هكاك ثقيلة. و même temps كيما على بالكم باللي la levure دير هذوك les grumeaux، alors مليح هكا كي نديروهم في السيار يهبط لنا. هذه هي حبيباتي. وهنايا نكملوا نخلطوا كما راكم تشوفوا. درنا الكاس الاول مع وحده الخميره تاع الحلويات، دوك نزيدوا الكاس ال deuxième، وهنايا كلت لنا 2 كيسان ونص. نبقاو هكا نخلطو نخلطو، نزيدو نديرو الكاس ال deuxième. وكما قلت لكم كملوا la vidéo للاخير، دوك نعطيكم l'astuce باش تجيكم هذيك الكيكه تاعكم تجيكم ما شاء الله كيما تاع برا كيما تاع المحلات. نزيدو الكاس ال deuxième البنات، ونزيدو نخلطو مليح مليح، نديرهم على دفعات ما نديرهمش خطره واحدة الفرينة تاعنا. voilà، ديروا الكاس الاول تخلطوه bien، تزيدوا الكاس ال deuxième تخلطوه bien حتى يندمج لكم مليح هذاك الخليط تاعكم بهذه الطريقة حبيباتي. ومن بعد تيك نزيدو هذاك النص كاس. انا كيما راكم تشوفوا الزينة تاعي، يعني زدت درت هذاك النص كاس، واني رايحة نزيد نخلطو très très bien حتى تندمج لي كامل هذيك العجينة. voilà، دوك تشوفوا الشكل تاعها كيفاش يولي، و toujours بال batteur البنات، هاي اللي كيفاش. voilà، دوك تشوفوا القوام تاعها كيفاش يولي. دوكا نحبس من ال batteur ونديروا هذيك اللمسة السحريه اللي يديروها كامل الحوانت باش يجيهم هذاك الكيك تاعهم مفخفخ وكيما نقولوا يجي عالي. هنايا درت le zeste de citron حبيباتي، نديروه في الاخير باش تبقى الريحة تاعو ما تتنحاش. voilà، نديرو zeste de citron، اللي تحب ديرو، اللي ما تحبش ديرو دير شوية l'extrait de vanille. نزيدو نخلطو bien هذاك le zeste de citron، ومن بعد نجيبو كاس ماء سخون البنات. هذه هي باش يجيكم هذاك الكيك تاعكم ناجح. في الاخير كامل تجيبوا كاس تاع ماء سخون ناقص un doigt، وتزيدوه للعجينه تاعكم وتخلطوها، تخلطوها bien، ولازم يكون الماء سخون البنات. تخلطوها هكا très très bien بهذه الطريقة، ماشي سخون سخون يغلي البنات، ومشي بارد بارد، ومشي tiède، يعني بين الدافي والسخون. هذه هي البنات، نديروه هكا bien ونخلطوه bien، هو اللي حيمد لكم الكيك تاعكم يخليه يطلع ويجيكم بزاف شباب. ودوكا البنات نكونوا سخنا ال four ديالنا على درجة حرارة 170 درجة مئوية، حنا نطيبوه بعقلو على 170 درجة، نخلوه يسخن قبل، ومن بعد نجيبو هذاك ال moule تاعنا البنات ندهنوه bien بالزبدة، ونديرو هذاك الخليط تاعنا. تحبوا تزيدوا له اللوز ولا تحبوا ديروا له زبيب ولا ديروا له واش حبيتو، تحبوا ديروا تاني نص عجينة ديروا لها الكاكاو، ديروا لها الشوكولا، ديروه نص شوكولا ونص ابيض، نتوما ما حبيتو البنات، يبقى اختياري. Voilà، حنايا جبنا الفرينة ودرنا فيها هكا شوية تاع زبيب، ورانا رايحين نديروها فوق هذيك العجينة تاعنا. وهنايا البنات هاوليك بعد ما درت كامل هذاك الزبيب تاعنا، دوكا نجيبو موس نديروه في الماء سخون كيما راكم تشوفوا. هذه الطريقة تاني البنات باش يجيكم من الفوق مشقق، يليق تحكموا الموس تقلبوه وديروه في الماء سخون، وتروحوا ديروا هذاك الخط باش كي يطيب لكم الكيك تاعكم يجيكم كيما تاع برا، يجيكم مشقق ويجيكم هذاك الخط في الوسط. دوك نوريه لكم. ندخلوه لل four ديالنا كيما قلت لكم على 170 درجه مئوية، وما نحلولوش كامل، نخليوه يطلع في عقلو البنات. ما تبقاوش تحلوا تغلقوا تحلوا تغلقوا حتى يهبط وما يطلع لكمش. voilà هنايا هاي ليك البنات نشعلوه، voilà كان مشعول déjà من قبل، نزيدولو ونخليوه يطيب في عقلو. من بعد البنات بعد ما يطيب لكم تجبدوه تخليوه يبرد، ومن بعد تروحوا ديموليوه. شوفوا البنات هذاك الشكل تاعو يجي كيما تاع برا فيه هذاك الخط، السر تاعو هو هذاك الموس، وتاني السر هذاك الماء اللي زدناه مع الاخير. البنات هذه الوصفة عطيتها لكم كيما تاع المحلات، وواحد ما يعطيكم هكا الوصفة. كاين بزاف هكا قنوات والله ما يمدوها لكم 100%، ما يوريو لكمش كي يديروا الماء، ما يوريو لكمش كي يديروا هذيك الشقة وكامل. mais انا البنات بكل مصداقية شاركتها معاكم، ادعيوا لي برك ليا ولا ميمتي هذا ما كان. وانا هاوليك البنات بعد ما وجدنا جا هايل جا عالي، ونقول لكم البنات جربوه للعيد راح يجيكم رائع رائع، وخبيوها هذه الوصفة. ومن هنا نكون لحقنا نهاية la vidéo. نقول لكم حبيباتي نحبكم ونموت عليكم، وتهلاو لي في رواحتكم وملاقات الخير ان شاء الله، ونتلاقاو في فيديوهات وروتينات قادمة ان شاء الله، ونقول لكم سلام.